واحد اتنين تلاتة اربعة، واحد اتنين ادم رايح فين؟ واحد اتنين واحد اتنين ادم رايح فين؟ واحد اتنين واحد اتنين ادم رايح فين؟ ازيكم عاملين ايه؟ دلوقتي احنا بنلعب لعبة ميل مجرم، بس مختلفة عن امانج اس. هي مختلفة عن امانج اس بس فيها حيوانات. ايه ده باندا اهو، مش انت في ماينكرافت؟ بقولك ايه، هديلك قصب وتديني 500 جنيه. اوكي تعالى ادعم البوكس. احنا كام؟ اربعة، واحد اتنين تلاتة اربعة، حتى انا رابع. دوت الاول ودوت التاني ودوت التالت والرابع. ايه ده اللي بعده؟ اصلا واحد بس. ايه ده جوس؟ يعني محقق كلام كده ايه كده؟ طيب ايه ده؟ نشوف دلو. بس كده نصلح فيها تاني دي. ايه ده تاني؟ ده المهمة دي بتستهبل اللي حد صلحها. انا لازم اقرب عشان الكفارة دي بتكشف لها مين المجرم. إذا عندنا الفطار. شفتوا ده عفريت، عفريت الباندا، شفتوا؟ طلع لي فجأة. أنا مش خايف أصلا. إيه ده؟ ولا موتني؟ الباندا! لا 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 لا، الباندا شوف مسكين، شايفينه متفنش ازاي؟ شفته التمساح. اسكت يا حبيبي اسكت. صوتهم بيقطع اتنين دونا. على فكرة نفسه حلوية يا جدعان، ده دونا يعني دونا. انت بتزرع يا عم؟ هو فاكر نفسه حلوية وياكل نفسه ولا ايه؟ والله شكله فاكر نفسه حلوية. والله دونا دونا ده حلوية والله. انا لما اكون انا المجرم هفنشك وهحولك حلوية واكلك بقى. مش هقول حاجة. ترن ترن. كل ده 53 ثانية. ما شافوت انا. ترن ترن. مع التليفون. ترن. تك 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 تك. مع الباب. ترن. عندنا جنة.